يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عملنا مستمر ان شاء الله، واليوم الخلفة ابو جنات المخاضري منتظر، الله يوفقه، متبرع اليوم مجاني للفقراء، يشتغل صار له يومين يشتغل مجاني، الله يوفقه. اللي يشتغل واللي يخدم الفقراء واللي يساعدهم مثل ما يساندهم، احنا هم نسانده وندعمه، واخلي لكم رقمه. ابو جنات انسان طيب وشغل مضبوط وشغل حلو مرتب، الله يوفقه ان شاء الله. رحم الله والديك ابو جنات. بعد روح مولاي. لهذا العمل وهذا الجهد بميزان حسناتك ان شاء الله. بعد روح ابو جنات، الله يوفقك. الله يسلمك. يا الله، خير ان شاء الله. اللهم صل على محمد وال محمد. عملنا مستمر. هذا الخلفة الانسان الطيب، الله يوفقه، يشتغل مجاني. هذا اللبيخ مجاني، صار له يومين يشتغل، الله يوفقه ان شاء الله. الله يبارك فيه. كل واحد يشتغل ويخدم الفقير يستحق نسانده وندعمه، مثل ما يساند الفقراء احنا نسانده، الله يوفقه ان شاء الله. اليوم 16/9، عملنا مستمر بهذا البيت. هاي العائلة الفقيرة خطية، الله يساعدهم. نريد نحاول نكملهم، واللي يقدر يساهم ويتبرع الله يوفقه، يتواصل وياي، يتواصل ويا ابو حبيب. بعد بورك سيراميك عندنا بعد للمطبخ، كهربائيات، مجاري بعد مطلوبين. ورحم الله والديه اللي يخلي له صدقه جارية بهاي المساكين، ابوهم اخرس وهم معوقه خطيه، 9 نفرات لقيناهم بغرفه واحدة. وبدعم اهل الغيرة واهل الانسانية هالعفك وصلنا لهاي المرحلة، غرفة ومطبخ، حمام، صحيات، يعني شوية نرتب حياتهم خطيه. وارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء.